السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله. اليوم راح نحكيو على plaque Ariston، من علامة اريستون. عندنا فيها 5 feux وعندنا فيها ال quatre feux. هامليك شوفوا مع بعض، عندكم المواصفات اللي فيها. عندنا فيها خمسة، كاين تاع خمسة، فيها كانون صغير، زوج متوسطين، واحد كبير، وفيها الوك طابونة تاني. وفي ال quatre feux تاني عندنا واحد صغير، واحد زوج متوسطين، واحد كبير. عندنا تاني فيهم thermocouple، هذا اللي يحمي لك من مثلا تخلي مثلا الغاز تاعك شاعل راح ولا تطفى النار راح يكوبي اوتوماتيك. في حالة مثلا تحط حاجة هكا تاع مرميطة ولا حاجة كوكوط ولا يسيل الماء على النار، مثلا تطفى النار يكوبي الغاز اوتوماتيك. عندك تاني حاملة الأواني من ال fonte الصلب اللي ما تاكلوش النار مع مرور الوقت، وجايين عاليين على النار تاني. عندك هنا قالك 100% إيطالية، الله أعلم. تاني جاية inox. عندنا فيها les modèles هادو، les prix تاعهم ما شاء الله، تاني prix تاعهم روعة. مرحبا بالجميع في محل سحر لأدوات الكهرباء المنزلية. محلنا متواجد أمام متوسط الشاهد العالم يوسف، بلدية كركرة، دائرة تمالوس، ولاية سكيكدة. عليك متوسط الشهيد العالم يوسف. أرقام الهاتف هي 07 77 77 12 54. مرحبا بكم، ديروا نظرة في المحل، ديك محلنا. خليونا في التعليق واش ندير لكم فيديو خلاف المرة الجاية. les fours تاني كاينين متوفرين، هاهم عندنا هذا deux modèles ثاني ما شاء الله. مرحبا بكم.